هنا جاي نلعب انا وصديقي زيكو، اقوى لاعب موبايل بالعراق، وراح يصير ويانا اصعب موقف. شفت بيه الموت بس ما متت، ما اعرف شلون حالفني الحظ وقدرت اعيش. هنا بتقييم ال top بشوا علينا سكوادين جدا محترفين. هنا قلت خل اغير مكاني حتى لا تجيني nade، وفجأة اجتني nade. لك ما اعرف شلون اندلان وشلون عرف مكاني هنا. فهنا طحت knock واريد اروح الزيكو، ما اقدر، قدامي مولوتوف، وفوق المولوتوف اجتني nade ثانية. شوفوا شنو صار بدمي. هنا انا رحت الصديق زيكو حتى يريفني، ولحسن حظي وشون حالفني الحظ اجى squad ثاني واشتبك مع ال squad اللي كنا نتواجه وياهم. وهنا صديق زيكو راح يريفني، وعلى اخر ثانية لحسن حظي قدرت اقوم قبل ما يبشون ال squad. شوف شنو راح يصير. هنا اول ما قمت بشوا علينا، زيكو صار يكفر لي، راح اريف دمي. لك شوف، اول ما اريف دمي راح ادخل fight بنفس اللحظة. شوف، راح يصعد لي اول لاعب، نوكت اول لاعب وراح افنشه على طول. وهنا باقي قدامنا اثنين، هذا اول واحد راح انطيه nade ونوكته بال nade، وبشيت على الثاني وهم راح انطيه nade. لكم انا بال nade سبحان الله مستحيل اخطيها، يا اخي ملك النيدات بهاي اللعبة يا محمد. وقعت knock وراح اروح اخذ حقه من عنده بالطاوة، لان صراحة كلش ضوجني. ويلا شباب، like وتعليق وإعادة نشر و bye.